السلام عليكم أصدقائي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم إن شاء الله جبت لكم فيديو جديد بالنسبة للناس اللي كيعانيوا من الكحة الخطيرة، الكحة اللي ما كتبغيش تحيد. يعني شحال ديال الناس كيعانيوا من هذا المشكل ديال الكحبة اللي ما كتبغيش تعالج، وكتبقى معاهم واحد المده اللي طويله، وكيعياو ما ياخذوا دوايات، كيعياو ما ياخذوا سيرويات ما كيقدروش فيهم. فانا اليوم جبت لكم واحد الوصفه، واحد المكون اللي واحد فقط غادي يقدر يعالجك من هاد الكحه اللي كتبقى معاك مده طويله، الكحه اللي كتكون خطيره. مهما كانت خطيرة غادي تزول بهذا المكون هذا عن تجربة، وصفة مجربة 100%. يعني مجربة، يعني الناس اللي قالوا لي عليها فهما ثقة وتجربات، يعني قدام عينينا. هذا علاش بغيت نشاركها معكم. الوصفه يعني جد سهله وبمكونات بسيطه. قبل ما نبدا الفيديو كنقول لكم ما تنساوش الاشتراك في القناه وتفعيل الجرس باش يبقى يوصلكم كل جديد ديالي. عندي هنايا المكون اللي غادي نبدا لكم الوصفه على بركه الله بلا ما نطول عليكم. عندي هنايا المكون اللي هو زريعه الكتان، والطريقه السر في الطريقه ديال زريعه الكتان اللي جد سهله جدا. اننا غادي ناخذ واحد الكميه ديال زريعه الكتان، وغادي نطحنوها في الطحان الكهربائي، وغادي ناخذوها مع يا اما الكاس ديال الحليب دافي او لا كاس ديال الماء دافي، ماشي سخون، دافي يعني كاس ديال الماء دافئ او لا كاس ديال الحليب دافئ كما قلت لكم. غناخذوا ملعقه في الصباح وملعقه في العشيه، دائما مع كاس ديال الحليب دافي ولا كاس ديال الماء دافي. اللي ما كيشربش الحليب ياخذ الكاس ديال الماء دافي. فهاد الزريعه ديال الكتان كتعالج الكحه مهما كانت خطيره، ديك الكحه اللي كتبقى دائما معنا ما كتبغيش تحيد منا. فهاد زريعه الكتان كتعالجها 100%، ما كتخليهاش. غير جربوها، هاد الوصفه مجربه 100% وجد بسيطه. غير شفتها، غير جربناها، غير عرفتها فجيت يعني جيت دغيا نشاركها معكم، لان وصفه رائعه جدا. ودائما كنجيب لكم وصفات طبيعيه اللي مجربه 100%، وكنكون متيقنه منها عاد كنشاركها معكم في القناه. فكان يعني غير جربوا زريعه الكتان. زريعه الكتان رائعه في علاج الكحه القويه، الكحه اللي كتبقى مده طويله في الانسان وما كتبغيش تحيد. فعليكم بزريعه الكتان، فقط طحنوها وتاخذوا ملعقه في الصباح وملعقه في العشيه مع كاس الماء دافي اولا مع الحليب دافئ. غادي علاش الحليب دافي ولا علاش الماء دافي ماشي بارد؟ دائما كيكون خصنا ضروري شي حاجه اللي تسخن لينا الصدر ديالنا. فلهذا كنقول لكم يكون الماء اللي غادي نشربوا به زريعه الكتان يكون دافي، اولا الحليب يكون دافي. غادي نشربوها. وزريعه الكتان هي المذاق ديالها بنين، يعني المذاق ديالها زوين ماشي خايب، يعني نقدروا نعطيوها، يعني ناكلوها حنا، نعطيوها حتى لوليداتنا. بالنسبه للناس اللي كتكون عندهم ديك الكحه اللي قويه وكتبقى لهم مده طويله، فكتجي واحد الكحه اللي صعيبه، بما انه حنا في واحد الجو فيه واحد الفيروسات اللي كتكون شويه خطيره، وفيروسات اللي كتكون يعني الجو شويه كما تنقولوا الجو يعني معفن شويه. فلهذا كنصحكم انكم يعني تعالجوا راسكم باشياء اللي طبيعيه، لان هاد الاشياء اللي كتكون من عند الله سبحانه وتعالى الحمد لله، كل حاجه كاينه موجوده في الطبيعه فهي عندها حكمه. فلهذا انا كنشارك معكم وصفات اللي طبيعيه 100%، وكتكون مجربه 100%. فكنتمنى لكم كنتمنى انكم تجربوا هذه الوصفه وتردوا عليا الخبار، وكنتمنى لكم الشفاء العاجل لوليداتكم الكبار والصغار ان شاء الله. والى اللقاء، ونتلاقاو في فيديو جديد باذن الله.